الحمد لله، الحمد لله، انا مقتنعة وانا مامنه بهادشي اللي مقدر ليا الله، انا مامنه به الحمد لله. هي كتجيني قاصحة اليوم بحال عاد كنفيق. البارح صحابنا وعائلاتنا كلشي كنصبروا، انا نقولوا صافي انا غنعوضو كلشي، كلشي غيتعوض. donc اليوم فاش دخلت للدار c'était dur، c'était dur، c'était dur. قاصحة ال chambre ديال العائلة اللي بقى فيها شوية الحمد لله، parce que هي اللي فيها les souvenirs ديالو كاملين وفيها كلشي. ولكن زعما راه خاصها بزاف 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 بزاف. شكرا لواحد كيصيفط بغاني عطانا دار، وحنا مازال ما عارفينش فين غنمشيو ولا فين غنكونو ولا فين غنتانستالاو، ما عارفاش ايضا واش خصو يبقى هنا ولا غنديو، والله ما عارفه شي حاجة. دابا دايخه دايخه. الحمد لله، الحمد لله على قدر الله. صاحبي سمحوا لي على هادشي، والله عييت ما نمسح دموعي ونحاول ندير story مقاده ما قدرتش، ولكن je pense غتفهموني، عاونوني بالدعاء. والله بغيت نصبر راسي باش نكون مع ايران مزيان، حيت البارح النهار كامل وانا شاده راسي باش نبين لايران انا هادشي كله ça va du tout. وشديت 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 ما تفركتش. عاونوني عافاكم هي بالدعاء، اللي صلات عافاكم تفكرني، والله تفكرني غير ربي يخفف عليا ويصبرني ويقدرني. والله صافي هادشي اللي كاين هاد الساعة. شكرا لكم بزاف. قد جا شوية قاصحة الحمد لله. جيت باش نطمنكم ان انا مزيان، عندنا مزيان، عائلة مزيان، وهذا c'est le plus important الحمد لله. داكشي فاش وقع ما كناش فيها. يا ربي تصبرني، يا ربي تصبر، حيت vraiment قاصحة قاصحة. شكرا لصحابنا وقفوا معنا بزاف، شكرا les voisins، شكرا لعائلاتنا، شكرا لاي واحد ما كيعرفناش جا وقف معنا vraiment. شكرا، شكرا اي واحد بغى يعطي دارو، شكرا لكم بزاف. قاصحة عائلة مزيان، شكرا حيت كتسولوا فيه. والله الا حنا مزيانين، زعما كنهضروا على le physique الصحة، غير هو راه قاصحة علينا قاصحة. كتشوفي دارك كلها مشات، راه كيمشي غير تليفون فيه تصاورك تتسطاي، مشات الدار كلها، كلشي كلشي كتجي كلشي، c'est خدمتي c'est حياتي كلها في ظهري مشات. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.